السلام عليكم خوتي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ الوجهة ديالنا ان شاء الله باذن الله غتكون الى مدينة القصر الكبير. طاحت الشتا تبارك الله والدنيا رجعت غزال. هذا الفيديو اخوتي جا مزروب ولكن كنتمنى يعجبكم. مع شبار الطريق للقصر ونبانوا لي هاد الكروسه، كتعرف راسك انك وصلتي للقصر. وهنا الاخوان وصلنا للقصر الكبير. الله شحال كنرتاح في هاد المدينة بزاف والله، حيت الناس ديال القصر ظريفين بزاف وكيرحبوا باي واحد. شوفوا معايا هاد القوس شحال مزيان، وهاد الصاروخ كيهضر على راسو عمي ديالي. هاد القوس الاخوان تم البناء ديالو في 1914، قديم تبارك الله. وهنا يا الخوت وصلت لواحد الحويمه اللي عنكم فيها معروفة هنا في القصر، دوار عسكر. تحياتي الناس دوار عسكر. هذا ال rond-point راه معروف في القصر هنايا، ال rond-point ديال المكانة. ما عرفتش الناس ديال القصر قولوا لي هاد المكانة واش خدامه ولا لا. عرفتوا اخوتي باقا ساعة للمغرب، كنحاول ما امكن نطير باش نصوركم اللقطات هنا. وفي الطريق السوق د ولاد حمايد كما كتشوفوا معايا كاين واحد الدوري ديال رمضان اللي مزيون بزاف، كاين الكبير والصغير كيتفرجوا في هذا الدوري هذا اللي احسن حاجة صراحة. كيلعبوا واحد الساعة قبل المغرب، بنادم كيجي يفوج ومنها كيجيب المغرب احسن حاجة صراحة. عرفتوا الدوريات الاخوان كيكون اللعب ديالهم نقي ومزيون، وكيكون بنادم عنده مختور، فهمتوا؟ عاي بنادم اللي كيكور، وباش ما كيكونش الصداع وكيكون اللعب مزيون كما كتشوفوا معايا. عرفتوا تبارك الله كامبو مطرطق قصر كاملة هنايا والله. تحية كبيرة لهاد الناس والله. وهنايا عاوتاني basket، كل واحد كيمارس الرياضة ديالو تبارك الله. اليوم من هاد الدوري اخوتي غنغير الوجهة ديالي دابا، رانا الطبيعة ربيعة. هاد البلاصة الاخوان عامرة فيرمات كما كتشوفوا معايا، كاينه الغروب، كاينه الطبيعة هنايا. هاد البلاصة عامرة فيرمات الاخوان، جات مور القصر الكبير. لطيف تلهيت كنصوركم اخوتي، خروج على القصر جبرت المغرب علين نتاذن. دابا نرجع بحالي الخو. كما كتشوفوا هنايا الخير تبارك الله دالع. واجي نشريو كومير عاد ندخلوا بحالنا، ضروري كومير عندهم واعر الاخوان، حيت معدل اخوتي بواحد الطريقة مزيونه. وهنا كيسالي الفيديو ديالنا الاخوان، خليونا الراي ديالكم في ال commentaire كيف جاكم هذا الفيديو هذا، وتهلاو لي فراسكم. نشوفكم في فيديو اللي.